مرحبا اصدقائي، شلونكم؟ شخباركم؟ طبعا مقتل نور بي ام التيك توكر العراقي اللي متحول جنسيا، يا ما اعرف، انا مستغرب يعني حتى من شفت الخبر شفت خطيه شلون هو ظهر بيه، او يعني ما مستوعب ده يصير، يعني شنو السبب اللي خلاك تقتل روح مو انت خلقته، الله خلقه. يعني انت جاي تقتل روح من اجل شنو؟ من اجل انه تحول جنسيا؟ يعني هاي انت طبيت الجنة هذه، هو راح يطب النار. يعني هسه انت من قتلته وشردت بالموتور، تمام، انت هسه حاليا راح تمسك، سابع المستحيل راح يمسكوك انت واللي وياك، فاهم؟ راح تشبع، راح تنعدم، وراح تتبهدل، وسمعتك تنداس، وانت واللي معك واللي وقف وراك زهم، فاهم؟ لانك جبان. لو ما جبان ما تقتل شخص غدر من وراه. يا اخي خليه يتحول جنسيا، انت شلك دخل؟ ما يتحول، ايه ده يأثر عليك، يأثر على سمعتك، على عائلتك. لكن بابا كافي، اقسم بالله العالم وين وصلت. يعني روح شوف باقي الدول، يعني ما متطورة مرة، هم ترى فارس اللي هي شو يسوي مثل يعني ما يختلف عن القتل. ما ترى فارس هم بالموتور طوب طوب وراحوا، والسيارة وهذا هم بالموتور طوب وراح، وغيره وغيره كثير. لك يعني لمتى يدفهم؟ يعني شنو الفايدة؟ يعني هم انا اطلب من الحكومة انه تمسكهم وتدلي، يعني انه تمسكهم وتحقق معاهم وتجيب اللي معاهم واللي عاونهم. يجوز هم اللي قتلوا تارا فارس واللي باقين واللي كثير اشخاص، تمام؟ يعني هي اللي دي يطب على العراق ويشتهر يطب بالعراق وخاصة ببغداد يتم قتله، يا حرام والله. اقسم بالله انا من يومي يعني كنت اضوج من الولد، بس يعني الموتة ما يستاهلها، يعني ما يستاهلها خالص. فما اعرف، فالله يرحمه يا شباب، ترحموا له بالرحمة. فما اعرف شو اقول، هي هاي الدنيا هيك، ما اعرف، حتى انا ما اعرف، خانقتني العبرة. لان الشاب يعني او قول متحول بنت، الولد يريد يصير بنت، انت ايش لك دخل تقتله على مشين يتحول؟ يا ما يتحول ان شاء الله، خليه يتحول على ناس يعجلهم، ايش لنا دخل احنا؟ خليه يعيش حياته يا اخي. ترى نحن جد باقي لك، ترى انت حاليا عايش، انت اللي كتبت هذا الروح راح يحاسبك فوق، فاهم؟ انت ما راح تعيش 100 سنة، خلينا نقول راح تعيشها، فاهم؟ يعني شو استفاديت؟ ترى كنا هي هسه حاليا بهاي الدنيا عايشيها وقتي فقط، وكلنا طالعين. فلا تروح تقتل وتذبح والسبال. اخ اخ، شو نسوي؟ الحكي ما يفيد، هاي المشكلة. هنا ماكو عقل، عقل لو اكو عقل كان الناس تفكر. فالله يرحمه وترحموا له، يعني شو نسوي؟ الميت لازم انه نترحم له. فاتمنى من الحكومة انه تحاسب هذولا واللي عاونهم اصلا، تمام؟ وتحياتي لكم، واتمنى تشتركون بالقناة، اهم شيء عندي. فسيقولون هذا وين شط على القناة وهاي وهذا، فش نسوي عاد؟ نحن باب رزقنا. المهم نشوفكم بخير وفيديو ثاني.